السلام عليكم. موضوعنا لهذا اليوم عن فوائد بذور الكتان للطيور. فبذور الكتان تساعد على الهضم، وتساعد على تكوين ريش سليم وناعم، وتحتوي على الكالسيوم B1 وB2 وB3، وتحتوي على فيتامين سي أيضا. لا ننسى أنها تحتوي على الكالسيوم وعلى الحديد والفوسفور والمغنيسيوم والبوتاسيوم. تساعد على معالجة الجروح الداخلية والخارجية للطائر، ومفيدة للجهاز التنفسي ومضادة للالتهابات. تساعد في حماية المعدة والتهاب الكبد أيضا، بالإضافة إلى أنها تحتوي على الزنك والأوميغا 3 والأوميغا 6. لا ننسى أنها أيضا تحتوي على بروتين ودهون غير مشبعة وسكر وألياف غذائية، وتساعد في الإخصاب لدى الذكور والتبويض لدى الإناث. مفيدة للإناث عند وضع البيض. طريقة التقديم: تقدم على مدار السنة بكمية معتبرة مع البذور الأساسية. أثناء مرحلة غيار الريش تقدم للحسون مرتين في الأسبوع. شكرا لكم على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة.